بالصدف الأستاذ الدكتور حسين نجار. حياك الله يا دكتور. الله يسلمك، حياك الله. هنا برضو ما شاء الله الابن مهند ان شاء الله. ما شاء الله تبارك الله، نفس الصوت ونفس الله يخليك. دكتور حسين، واسالك سؤال. تفضل. الاذاعه زمان زي الاذاعه دحين؟ الاذاعه لا تتغير والناس ما يتغيروا، ولكن بيتغير هو الهيكل الداخلي للاذاعه، الرساله التي تقدمها الاذاعه. في الماضي ربما لقله التعليم وكثير من المستمعين يحتاجوا الى ان الاذاعه تكون مدرسه صغيره تعلمهم ترشدهم، واليوم الحمد لله التعليم عام وشمل كل قريه وكل هجره وكل مدينه، واصبحنا نحتاج الى المذيع الذي فقط يقدم لهم الثقافه المفتوحه. شكرا. وماتوا على ذلك. اللهم بك آمنا فاغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا. اللهم قنا شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. اللهم آمنا في روعاتنا. اللهم آمنا منها واستر عوراتنا وكن معنا في السراء والضراء، واكفنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم هذا الدعاء وعليك الإجابة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.